أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما بين ذلك، سبحان الله عدد ما هو خالق، والله أكبر مثل ذلك والحمد لله، والله أكبر مثل ذلك والحمد لله مثل ذلك، لا إله إلا الله مثل ذلك، ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لله الحمد رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين، وله العظمة في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الملك رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين، وله النور في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله ولا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم عافني في بدني
اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت يا رزاق يا فتاح يا حنان يا منان يا حل المشكلات، لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، بسم الله على نفسي ومالي وديني، اللهم رزني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي، حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر، ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي وخذ إلى الخير بناصيتي، واجعل الإسلام منتهى رضائي. اللهم إني ضعيف فقوّني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. الحمد لله ربي الله لا أشرك به شيئا، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله ربي وارحمني، أستغفر الله وأسأله التوبة. صلى الله عليك يا نور، رحمك الله كما ربيتني صغيرا. يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا مصبر يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا جبار يا متكبر فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده الحمد لله بجميع محامده كلها ما علمت منها وما لم أعلم على جميع نعمه كلها ما علمت منها وما لم أعلم وعدد خلقه كلهم ما علمت منهم وما لم أعلم الحمد لله الذي تباضع كل شيء لعظمته والحمد لله الذي ظل كل شيء لعزته والحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه والحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا فتاح يا رزاق يا الله يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه
بسم الله على نفسي ومالي وديني. اللهم رزني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي، حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا نور يا نور يا نور، يا ذا الطول يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الظاهر الباطن. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت القادر المقتدر. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الحليم الكريم. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الحميد المجيد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغفور الودود. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الحنان المنان. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الجواد الماجد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت بكل شيء قدير. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد، وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك.